السلام عليكم ميت ماذي السما المتتبعين ديال المتتبعات القناة تيفي ناظور. نهاري وغمثان الخبورة ذي ماذي السما رخبايا مزوار من عن البوفا المخدر البوفا ذليكستازي من عند المعبر نسبته. رخباوي ستنا ماذي السما من عن ليجن تمغاض تستاغل كارد كيشي نجن يموت فاميليا نسيت ماذي السما. هذا مدينة حتى العدد مش حتكسير يعني ما مش تلقى في وض رمي في وض تكسير الكود. مهم يتم هذه السما. بالنسبة للإخوان اللي ما كيفهموش الريفية تابعوا معنا هذا الفيديو حتى الاخر. انا غادي نهضر بالعربية، غادي نهضر على القضية ديال واحد المرأة شدوها في مليلية على كانت كتستغل carte guichet ديال البنكة، كانت كتخرج يعني الفلوس من البنكة. وخبر الثاني الإخوان شدوا كمية من المخدرات ديال بوفا وحتى ليكستازيا. المهم الإخوان تابعوا معنا هذا الفيديو حتى الاخر. بالنسبة للناس اللي ما دايرينش المتابعة ديروا معنا المتابعة باش يوصلكم الجديد. هاي مادي السماء مجدو مني من عندي معبر نسبته من عند ايجن سبرينت ديال المعبر نسبته الصوفرد البوفا. ومعاك نيو السلمة يتمادي السماء البوفا قا 18 ذي رغاب ذي الدار البيضاء 18 ذي البوفا نهار يوضا زون 7 ذن وزما ذي 7 ذن بوفا نيكتا زيد شمرات. المهم من عند كيسيت مادي السماء حتى ليكستازيا و نيغو من عند دي سيمب سبرينتر يتمادي السماء زيد ونيتوين دان مواطن مغربي غاسل إقامة اسبانيا توغاكيس يشتن على حسب المصدر قانش قاتني التمغا في النص ماشي غاسل الجنسية تسبانيول يعني حصرا السنان يتسن ودقا يسوقا ذا يتما يتما دقا يسوقا تسوطس البوفايا نيغوم 18 ذي رغاب ملكة في ود غاسب تاع ثعدود غاتي توان يعني من الممكن التس حتى غير تنديت النظر يعني البوفايات قصح سوطس وتهدد المواطنين تهدد المواطنين مرة يعني البوفايا قصح سوطس يتمادي السما مانيد غضهات المخدرات عام وذي يحفظ سيدي ربي العالمين والحمد لله بعد رميت من عندي معبر نسبته. خبر الثاني غيتمادي السما. خبر الثاني من عني جنت مغاث ذي مليلية تغتستغل نيج فاميليا نسيتو فا تكسي تقلا carte guichet يعني carte guichet تكسيت الكود الله اعلم ماشي ستكاي الكود ثوفي قد قلنا كيس التحقيق باش هاد السنان ماني ذو الكود ما يميتو غترح تكسيت 8. شحال ما بلغيت الصوف السنة غيتما السما الصوف 18 مليون 18 مليون يتما السما الطام عفوا يعني اورو 18 مليون اورو زي مليليه يعني انت تستغل بنادم غاسل حساب ديال بانكو وذوني فاميليا الناس يتوفى يعني ارمانيا توانفضح توفضح يتما ذي السما برك نهار ذي وشات كسيت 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 يمكن فاميليا نني عاود روحنا تسقسان يمكن دوماس ولا المهم روح سقسي ندير معكم ما غاديش نتمنى ناس قد الصفر في الثمانين رومي كي البحث كاميرا عارض المسائل وفين تم غاثني جنت فاميليا الناس تكسيس السنة الثمانيات رخوقة من عند تثقت غاسنا يتم هذه السماع قد قلنا كيس التحقيق باش غزا المهم نيني كيس قلنا الإجراءات يعني غزاي ثاني تا يا العقل يتسفكا باش زعما وكسين بولوارث والله أعلم مين غاز ديال العقل زعما ديك 6 8 ثني باش ما مش تكسي carte guichet ما مش تكسي يعني تفكا تكسي الكود والله اعلم وزمان حكم يتم هذه السماء. المهم الاخوان شدوا واحد السيارة ديال سبرينتر شدوا فيها المخدرات ديال البوفا الاخوان في معبر سبته شدوا البوفا الاخوان ومع العين بان البوفا انتشرت في الدار البيضاء انتشرت الاخوان راه الناس راهو يعني راهم كيديروا هاد البوفا بغاو يحيدوا هاد المخدرات ولكن ما يقدروش الاخوان ما يقدروش لان هاد البوفا كثر يعني كثر. من المخدرات اخرين. يعني صعيبة بزاف، اي واحد دار هاد البوفا راه صعيب يبعد ليها. واش ديروا عندهم حتى الدروغا ديال اكستازيا. شكون اللي كان كيسوقها؟ مواطن مغربي عنده اقامه اسبانيا، وكان معها الزوجة ديالها اللي عندها جنسية اسبانيا. نعم الاخوان. وخبر الثاني الاخوان، شدوا واحد المراة كانت كتستغل واحد من العائلة ديالو، راه توفى. سرقات carte guichet ديالو والكود ديالو، كانت كتخرج الفلوس من البنكه. ومرة يعني داز اليوم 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 حتى خرجت 18 مليون الاخوان، 18 مليون. يعني كيفاش الاخوان فكرات في هذه القضية هذه؟ يعني الناس كيزعموا على الفلوس ديال، يعني المهم ما فهمت والو الاخوان، والله العظيم. هذا الشيء كيخوف، هذا الشيء كيخوف الاخوان. يعني الناس شوفوا يعني كيفكروا غير في الفلوس وصافي. يعني بحال دارت احتياج، يعني داروا عليها محاولات سرقة احتيال. مهم سرقات 18 مليون الاخوان، راه دابا شدوها، كيديروا معاها التحقيق باش يعرفوا علاش زعما سرقت carte guichet وسرقت الفلوس. والمهم هادشي اللي كان الاخوان، ديروا معنا المتابعه، ديروا معنا ال partage، وما تنسوناش بواحد التعليق ديالكم. الله يجازيكم بخير والسلام عليكم.